عسلامة عسلامة. اليوم باش نطيبوا مدفونة كما تشوفوا. المدفونة هذه أكلة تونسية زمنية، نعملوها في المناسبات، ما نعملوهاش ديما خاطر تاخذ شوية اليد. دونك الأكلة هذه تتعمل بالساق نتاع العجول، والا تنجم تتعمل بالعصبان هذيك او مكعيشه طويله البابينوت هذاك، والا تنجم تتحط فيها اللحم وكعابر، والا حتى الساق نتاع البقري والكعابر. انا اليوم عملتها بالكعابر، هي تجي اخف ومش قويه، كعابر اللحم المفروم. وتوا باش نمشيو نوريكم كيفيه الاعداد ونوريكم اللوازم. شنو هو المكون الاصلي نتاع المدفونه؟ هو السلق. كما تشوفوا قدامكم خديت 3 رباطي سلق. انا عائلتي راهو مش كبيره، اللي باش نطيب اليوم المدفونه باش نطيبها نتاع 3 4 من الناس، دونك خديت 3 رباطي سلق. توا باش ننظم السلق ونغسلو بالكدا. ننظم السلق كيما هكا. احنا باش نستعملوا الورقه هذه من غير الساقين باش ننظموا السلق ونغسلوا كيف ما تشوفوا. في مرحله اولى باش نقص من هنا، نخلي كان الاوراق، نغسلهم الكل، نسقطرهم ونرجعوا. كما تشوفوا غسلته بالكدا، ومن بعد حطيته على منديله ومنادل وبابي اسبيتو باش يتنشف بالكدا. كما تشوفوه يلزم يشيح بالكدا خاطر باش نقليه باش ما يترشقش. زيد من الفوق زاده نعمل له بابي اسبيتو كيما هكا باش يمسك الماء، نخليه في عقله يشيح. خليته للي شاح بالكدا السلق كما تشوفوا، شيحته بالكدا خليوه يشيح. دونك كما تشوفوا الورقه هكا. كان عندكم السلق خديته السلق العربي هذاك الخشين، هذا العرق هذا يبدا خشين نحيوه. اما كي يبدا السلق هذايا النورمال اللي موجود ديما في السوق، هذايا السلق ما يستحقش باش نحيو العرق هذايا الخشين. دونك توا باش نلم هذايا السلق هذايا الكل اللي شاح ونبدا نقلي فيه. هذا هو السلق اللي طيحناه، هذاك 3 ربايط سلق ولا قطت كما تحبوا تقولوا. وتوا باش نحط الزيت في المقله ونبدا نقلي. حطيت الزيت يسخن، ماذا بيكم تحطوا بزايد زيت باش يتقلى بالكدا خاطر هو يشرب. ترسيلكم كان ما حطيتوش من الاول بزايد زيت، ترسيلكم من بعد تزيدوا في الزيت. دونك نخليه على نار من الاول قويه حتى يسخن بالكدا، ومن بعد نوطي النار. سخن الزيت، هو راهو منا ولا منا باش يترشق خاطر ديما السلق فيه الماء، وهذه الطريقه التقليديه. راهو احنا ديما قعدنا نعملوا في الطريقه التقليديه، لا نصمتوه ولا نفوروه. دونك الطريقه التقليديه راهي برشا فيها يطش برشا، وردوا بالكم لا تتحرقوا. بسم الله نبدا. تحسوا الورقه شدت روحها كيما هكا ويبست هيك، ولات ورقه يابسه هكا. هاو طاب هذاك. بحذانا ديما معون فيه لسويتو، نخرجوه يتسقطر ونكملو. ديما بحذانا هكا لسويتو، نخرجوا الرميه هذه. كما تشوفوا الورقات يبسوا شدوا رواحهم، اللون متاعهم تبدل، سقطروهم بالكدا ونحطوهم. كما تشوفوا كي حطيت هالورقه شوفوا كيفاش شاده روحها يابسه. كما تشوفوا نوريكم كيف باش نحطها الورقه كيفاش تبدا، وهذيك الورقه تبدا تتفترش وتخشخش كما تشوفوا، تعمل حس ريتو. هذاك هو القليان متاع اللوح. نكمل توا الباقي. بسم الله باش يترشق اكثر. طبعا ديما ابعدوا عليه ردوا بالكم.
هذه هي الطريقة بتاعنا التقليدية. دوب ما اللون يبدا يتبدل دونك نخرجوها نسقطروها. نتوما تنجموا من بعد، هذه رميه حطيت فيها شويه جوست باش تشوفوا بالكدا، نجموا تحطوا بالاكثر من هكا باش فيسع تكملوا. تسقطروه بالكدا وتحطوه على الاسبيتو كما قلت لكم. ومن بعد هذا باش يطرح. انا نهرسو بالمهراس، تنجموا تهرسوا ولا تنجموا ترحيب. فيسع يتهرس خاطر هو كما تشوفوا فيه الاوراق شادين رواحهم يبسوا من الاول مرخيين، ومن بعد الكولور يتبدل ويشدوا رواحهم بالكدا وليو يخشخشوا حاسيلو يعملوا صوت. هي المدفونه فيها هرجه في القليل نتاع السلقه كهو، هي مشتهيه تطيب مره في الفيل دونك وسعوا بالكم وكهو تطيبش ديما. هي كيما هكا تشوفوا لا كولور فيغ كيما هكا تبدل الواحد هكا هاو طاب. باش نوريكم كيفاش تبدا الورقه شاده روحها هيك، ورقه خفيفه هيك تتكسر في دقيقه كيما هكا وتخشخش تعملوا لها هكا في ساعه تتهرس راهي تستحقش حاجات. دونك نطلع هذه ونكمل الاخرين. هذوما الثلاثه قطت المقليين شنو حصلت منهم 3 رباطي معناها بتاع سلق اللي عايلتوا فيها برشا افراد، راهو من 6 حتى 8 رباطي سلق. هذه متاع عائله صغيره دونك ها مقليتهم وحطيتهم يتسقطروا على السويتو كما تشوفوا. باش نوريكم يتحتحت هكا تسمعوا في الحس خشخش ويتحتحت. دونك توا باش نهرسو، اللي يحب يرحيه في الروبو يرحيه. انا باش نوريكم كيفاش نهرسو. انا ديما نهرسو في المهراس فيسع راهو ساهل خاطر هو ديجا يتحتحت. بسم الله شوفوا ديجا يتحتحت هو، اسمعوا التخشخيش نتاعو فيسع يتهرس. فيسع هاك هاكا ديجا تهرس معناها في دقيقتين. لا روبو لا حتى شيء، لا نوسخ الروبو بالمهراس، دقيقتين بالمهراس وكا هكا نفرغ هذا ونكمل الاخرين. 2 مهارس اخرين وكا كملت هرست السلق. هذا هو شعطاء، شوفوا الكونسيستانس لازمكم تشوفوها بالكدا. هرسته في دقيقه معناها فيسع في المهراس، ما عندوش يروح فيسع يتهرس. هو لا ماكينه لا حتى شيء. نوريكم الكونسيستانس نتاعو. هذا هو. هذوما 2 صحان بالاسبيتو اللي كانوا فيها وكشربوا زيت الكل. باش نقول لكم اللي الزيت هذايا اللي قلينا فيه، شوفوا لونه كيفاش اللي قلينا فيه السلق نتاعنا راهو ما يصلح لشيء. تو فما ناس تقول لك نعاودوا نطيبوا به، لا راهو زيت تحرق. قلينا فيه قداش من مره السلق هذا يولي مضر للصحه، هذا يتلوح ما عادش يصلح لحتى شيء. توا نمشي نجيب اللحم المفروم نتاعي واللوازم نتاع اللحم المفروم باش نفوحوا ونكعبروا ونكملوا الاكله نتاعنا. هذوما لوازم نتاع الكعابر اللحم. خذيت 250 غرام لحم مفروم، اللحم بقري مفروم. لفاحات عندي الملح اقل من مغرفه صغيره نتاع قهوه، هذه اقل من مغرفه صغيره. ما تنساوش الحكارات نتاع 250 غرام لحم. عندي شطر مغرفه كركم، ديما مغارف صغار هذوما نتاع قهوه. مغرفه تابل وكرويه ولا كان تحبوا راس حانوت. مغرفه صغيره فلفل زينه، هذاك فلفل زينه حلو مش حار. شطر مغرفه فلفل اكحل. مغرفه صغيره هريسه عربي. عندي 2 سنون ثوم كبار
تنساوش زاده باش نحطوا الثوم في المرقه، هذوما الثوم للكعابر اللحم نتاعنا. مغرفه كبيره نعناع شايح، هذا نعناع شايح محتحت. باش نستحقوا زاده رشه زيت زيتونه مش برشا، الباقي باش نطيب به المرقه، هذايا الباقي نتاع الفنجانه، ما توا جوست رشه. وتوا نخلطوا اللوازم نتاعنا. بسم الله. نحط اللحم نتاعي، نحط توا اقل من مغرفه صغيره ملح، اقل من شطر مغرفه كركم، شطر مغرفه فلفل اكحل، مغرفه التابل والكرويه ولا راس حانوت كما تحبوا تقولوا، هذه مغرفه الفلفل زينه، هذه مغرفه صغيره مش مليانه راهو هريسه. وتوا باش نرحيو الثوم نتاعنا، مغرفه كبيره، هذه نعناع مع غرفه نتاع ماكله. نحط رشه زيت زيتونه مش برشا باش نعجنوا بيه كيما شفتوا. نعجن بالقدا، نخلطها بالقدا باش الفحات يوصلوا للحم الكل. ناخذ مقدار مغرفه صغيره نتاع قهوه، كعبروها هكا بالقدا نتاع كعبة زوزة هكاكا، نحطوها على شيرة. اللي تصعب عليه التكعبير بحذاه ديما صحفة نتاع ماء يغطس يدو كل مرة. ديما نحكروا ماذا بينا الكعابر الكل قد كما قلت لكم. تنجموا تستعملوا مغرفة صغيرة في الحكار نتاع الكعابر. كمل نكعبرهم الكل ونرجع لكم باش نطيبوا المرقه نتاعنا. هذوما الكعابر اللي حصلناهم 250 غرام لحم. فما راهو هي في الباز نتاعها المدفونه تجيب الساق نتاع العجل، ساق بقري، تجي قويه شويه، وتنجموا تحطوا فيها حتى اللحم نورمال، تجيب اللحومات الكل اللي تحبوا عليهم، الا الدجاج بيان سور ما يجيش فيها. دونك تنجموا تحطوا فيها شويه لحم علوش بقري، ما تعرفوا وقتاش كل حاجه تحطوها. وانا كنت قبل الحق نعملها بك العصبانه الطويله، نقولوا لها امك عيشه طويله، هذيك البابينوت تجي بنينه على الاخر وتجي قويه. وتوا الصغار يحبوها باللحم المفروم هذايا بالكعابر على خاطر تجي اخف. ولينا استانسنا توا نعملوها بالكعابر هكا، وما عادش نخلطوها بحاجات اخرين باش ما تجيش قويه. دونك توا نمشي نطيب المرقه نتاعي. هذا اللحم المفروم هذاك باش يرتاح في الفاح نتاعو، ما نخليهش لبرا. مادام انا طيبت شطر طياب المرقه نتاعي، نعمل له بابيي هذايا سيلوفان ونحطه في الفريجيدير. باش نطيبوا المرقه نتاعنا بروبرمون ديت شنو يلزمنا زيت، مش برشا راهو الزيت، خاطر ديجا السلق نتاعنا كله زيت اللي مقلي. يلزمنا هذاك السلق اللي عم حضرناه قبيله، هذا هو اللي قليناه. عندي كيف راسين بصل هذوما طوال، كان عندكم البصل الابيض المكعبر راس متوسط ولا راس صغير. يلزمني زاده لوبيا مش برشا، 100 غرام لوبيا. ديما نمشيو بالحكار نتاعي انا خاطر 250 غرام، اللي باش يعمل العائله كبيره هكا يعينوا ميزانه في الحكارات. دونك هذيا نتاع ديما نتاع عائله صغيره. للفحات شنو يلزمني؟ عندي الملح اقل من مغرفه صغيره ملح، بريسك شطر مغرفه، خاطر راهو السلق مالح ما تنساوش، راهو مالح السلق في الملوحيه. شطر مغرفه كركم، ديما مغرفه صغار هذوما، مغرفه صغيره تابل وكرويه.
اقل من مغرفه صغيره فلفل زينه، هذاك ديما حلو مش حار. شطر مغرفه فلفل اكحل، غرفه صغيره هريسه عربي، شطر مغرفه طماطم كونسونطري، طماط كونسونطري، طماطم معجونه، شطر مغرفه، 3 سنون ثوم، المدفونه راهي تحب الثوم. هذم هما كما قلت لكم. اللوبيا مش برشا، هيك اقل من صحفه، راهي 100 غرام هكاكا. دونك نبداو. نحط طنجرتي تسخن على الغاز، ديما بجنبي كما ديما نقول لكم هيك كسرونه بالماء تغلي باش نسقي بها. حطيت طنجرتي تسخن على الغاز باش نحط الزيت. بسم الله. انا كما تعرفوا نطيب الزيت زيتونه، خليه يسخن شويه باش نقص البصل نتاعي. بسم الله. كما قلت لكم كان عندكم البصل الاخر كعبه بصله بيضه هذيك متوسطه، قصوها كيما هكا. قلي البصل بالقدا حتى لين يذبل. من غير نخليوهش حتى يتحرق البصل، دونك خليوه هكاكا للي يذبل. من بعد نحط ملح، كما قلت لكم متكثروش من الملح، كركم، فلفل احمر، خليو التابل والكرويه والفلفل اكحل حتى لين يتقلى شويه هذا مع بعضه باش ما يتحرقش، حتى لين نزيدو شويه ماء. توا نزيدو شويه ماء، ديما نسقيو بالماء السخون، ديما بحذاكم الكسرونه اللي قلت ديما نقولكم عليها هذيك. توا نجمو نحطو شطر المغرفه نتاعنا طماطم الحكه، طماطم معجونه، نحطو مغرفه صغيره الهريسه، حلوهم بالقدا بالقدا كما تشوفوها. الباز نتاعها كل اي مرقه. فما اللي ما يحطش الطماطم المعجونه، طماط كونسونطري، احنا نحطو شطر مغرفه كيما الملوخيه، فما شكون يحط فما شكون ما يحطش. تحلت هيك كيما تشوفوا طماطم والهريسه. نحط توا تابل والكرويه، غرفه صغيره تابل والكرويه، ونحط شويه البزارات، شويه الفلفل الاكحل. الثوم نخليه في وسط التطيب مش من الاول. خليت كما تشوفوا وعطات الريحه توا نتاع التقليه بالقدا بالقدا. خليها تتقلى، ريحه بنينه على الاخر. توا نزيدها شويه ماء، خليها تاخذ الغلو نتاعها، خليها تغلي هكاكا ربيع ساعه ونرجع لها. رجعت لكم بعد ربع ساعه. ديما النار راهو انا نطيب على الكانون الصغير نتاع الغاز، ديما النار متوسطه حتى ضعيفه، ما نطيبش على نار قويه. دونك كيما تشوفوا هكا توا باش نزيدو السلق نتاعنا. هذا هو السلق نتاعنا هاكا. حرك بالقدا بالقدا. احنا نقولوا لها مدفونه ونقولوا لها زاده المرقه الكحله، داك علاش خاطر لونها اكحل كما تشوفوا.
ما وصيتكمش كي تجيو تغسلوا السلق راهو حطوا كي تنفخوه من الاول باش تغسلوه، حطوا معاه نفخوه في شويه طب نتاع خل على الجراثيم وكل، طب وخل. دونك خليها هي تاخو بقبيقه هكاكا وانا نمرقها كيما شفتوا. خليها 5 مينوت تاخو غلوه ونمرقها. رجعت لها طنجره كيما تشوفوها توا. هكا الوحده اللي كنت حاطه فيها الماعون اللي كنت حاطه فيه شللته، مرقتها شويه كيما تشوفوا نتاع كاس ماء مش برشا. وتوا باش نزيدها اللوبيا هذيا انا نفختها قبل بليله. انا ناخذ كيلو لوبيا ننفخو قبل بليله ومن بعد نعملوا قريطسات نتاع هكاكا 100 غرام كل قرطاس. كان عندي كيما هكا ماكله مش الباز نتاعها لوبيا نجبت قرطاس بركه، وكان عندي ماكله كيما اللوبيا نجبت 2 قراطس ولا 3. انتوما والعائله نتاعكم هذه ماهيش طايبه بالمسبق. دونك باش نحطها توا الطيب تحب لها زاده طيب مع الواحد جوست منفخه قبل بليله. نحط اللوبيا، خلي اللوبيا تطيب. ديما النار ماهيش قويه معناها متوسطه حتى لا ضعيفه نتوما والغاز نتاعكم. كما شفتوها عطات اللون هايكا لكحت نتاعها. نخليها هكاكا درج ونزيد نمرق، تاخو غلوه بالقدا ونزيد نمرق ونخليها هكاكا ساعتين. رجعت لكم بعد درج كيما تشوفوها مرقتنا الكحله المدفونه. كيما تشوفوا اللي ما عندوش اللوبيا هذه نتاعنا المنفخه معناها ينجم يستعمل اللوبيا الحكوك، اما راهو يحطها في الاخر مع الكعابر ما يحطهاش من الاول تمشي تذوب. دونك توا احنا باش نمرقوها ونخليوها هي الكل في الكل مازال لها ساعتين، نخليوها ساعه ونص نتفقدوا اللوبيا نص ساعه الاخرانيه باش نحطوا الكعابر نتاعنا. توا نمرقها ديما بالماء سخون نمرقو كيف هكاكا. شفتوا حتى الشطره كيكا طنجر ونخليوها تغلي حتى لين تطيبك اللوبيا ساعه ونص هكاكا على نار هاديه. خليوهاش على نار قويه، على نار هاديه ونتفقدوا ونحركوا. يلزم ديما كل درجين نحركوا على خاطر اللوبيا ما هو مازالت ما طبتش تهبط اللوطه تنجم تشد. دونك ديما نحركوا. خليوها توا ساعه ونص هكاكا تغلي ونتفقدوها. نتفقدها انا وياكم. رجعت لها بعد ساعه وربع. ديما قلت لكم تطيب على نار هاديه. نشوفوا اللوبيا قريب تطيب ولا لا. ما كانش نسقطوا كعابر اللحم. هاي قريب تطيب اللوبيا خاصك طابت اللوبيا. دونك نجيب كعابر اللحم ونحطهم ونخلط عليهم الثوم. هما الكعابر اللحم باش نحطهم توا. هذوما هما بسم الله. ما تحركوهمش جمله توا شوف تعملوا لهم هكا كل كعبه تاخذ بقعتها. وتوا عندنا 3 سنون الثوم باش نحطوهم. ما نحركوش كما قلت لكم. من بعد دريجين نحركوا نعملوا هكا باش الثوم يهبط. نغطيوها ونرجعوا لها بعد دريجين. هو نص ساعه ويبدا اللحم نتاعنا طايب قدرة ربي. رجعت لكم بعد درج باش نوريكم الكعابه كيفاش شادين رواحهم. سايي معناها تنجموا تحركوا كيما تحبوا. هاكا حتى من اللوبيا طابت. مازلت لها كيكا نصيف ساعه اقل شويه 25 مينوت 25 دقيقه
وتكون ان شاء الله طابت. تفقدوا احنا نزيدها 25 دقيقة كما قلت لكم وتكون المدفونة نتاعنا طابت. رجعت بعد 30 دقيقة لطنجرتي، نورمالمون كل شيء طاب. هذه هي الطنجرة. تنساوش كما قلت لكم تحركوا كل دريجين، تحركوا والنار راهي هاديه. ملي تحطوا الكعابر خليوها نار هاديه بالكدا. توا باش نطفي على الغاز ونطلع صحيه. ما تنساوش يديكم خففوها على الملح، تحطوش برشا ملح خاطر راهو السلق مالح. توا نطلع صحيه. هذه هي مرقتنا الكحله ولا المدفونه كما تشوفوا. ريحه بنينه بنينه على الاخر. نودكم ولا نشهيكم. هذه هي اكلتنا لليوم، مدفونه ولا مرقه كحله كما تحبوا، باللحم المفروم بالكعابر معناها. سهله كما شفتوا وما تاخذ شويه وقت وتاخذ اليد. ما فيها حتى شيء، جربوها وتفكروني. ننصحكم حتى الماكله هذه الزمنيه كل مره في العام اعملوها. هكا هو، الى اللقاء في اكله اخرى. واللي عنده دي سوجيستيون معناها يحب حاجه يحطها لي في لي كومونتير، وان شاء الله في اكله اخرى وتاكلوا ان شاء الله بالصحه. نسلم على الناس الكل اللي قاعدين يجربوا قاعدين يرجعوا لي في الخبر. وكا هو بسلامه.